تم القيام بمجموعه من التحريات بالتنسيق مع المصالح ديال المديرية العامة للامن الوطني. تم الاهتداء الى المعنى بالامر ونصب كامل له بمنطقة حي حسني، وتمكنا من القاء القبض على المعنى بالامر. كذلك طعنت مختلف الجسم ديالو حوالي 11. اعترف بانه هو اللي قدم على هذه الجريمة بدافع الحقد اللي كيكنوا على هذه الضحية اللي سبق ليه هذه واحد السنتين انه مارس عليه الجنس بطريقة شاذة وبطريقة مارس فيها العنف الجسدي، واللي جعله كيكن ليه الحقد وبقى كيقلب عليه من بعد. وجات الفرصة ديال السبت اللي فات انه لقاه صدفة بشاطئ عين دياب وتبادل معاه من جديد الهاتف واتصل به في نفس الليلة باش يجي عنده لهنايا. وملي جا عنده كان ديك الساعة مهيئ على انه غادي ينفذ هذه الجريمة باش تشفي الغليل ديالو. استرجاع بعض المسروقات اللي داها الجاني اللي تمثلات في PC portable وبعض قنينات ديال الخمر الغالي الثمن. زميله ديالو في الدراسة وكتقتل معاه في نفس العمارة وبنفس الوقت عندها ال double ديال المفتاح ديالو، كتجي كتبادل معاه. الوقت اللي اختفى وما كيجاوبش في الهاتف ديالو جات فتحت الباب كتكتشفوا انه جثة هامدة، عنده سوابق في السرقة.